السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، اليوم درسنا ماكينة لا تعمل نهائيا، مثل ما عودناكم أو كما عودناكم إنه تشتغلوا على لمبة السيرة. هاي لمبة السيرة بالتسلسل. هذا الكابل وصلناه، وبنتابع الموضوع. نشغل المفتاح. طبعا لا الشاشة أبدا ما بيشتغل شي. بنتابع على الآفو من المفتاح، من مفتاح الكهرباء. بنحط الافومتر على الآسي. هذا الافومتر تبعي مثلا 750، وبنقيس الفولت الدارة الجسرية. هون صاير آسي، وتحته مقابله من طرف الثاني آسي، يعني هلا هيك عم يدخل 220 فولت نظامي. بنقلب العديسي على 1000. هون مكتوب زائد الموجب، ومقابله طبعا بشكل تقاطع طرف السالب، ما عم يخرج شي. هاي أول خطوة، يعني أول خطوة معناته الدارة الجسرية معطلة. بنفك هلا الدارة الجسرية وبنشوف، بنركب دارة جسرية تانية وبنشوف ايش يصير معنا. هلا اخواني، هاي الدارة الجسرية. طبعا الدارة الجسرية بدي خاصة الهاوين او المبتدئين. هون مسجل آسي، هون زائد، معناته هون كمان تتحط زائد، يعني هلا هون طرف الموجب. هذا هون اخواني آسي، يعني تيار متناوب، تيار الشبكة قابلة هون هيك، يعني هذا آسي. شوفوا هاي بشكل عام تقاطع مقابله مباشرة، هذا آسي مشان ما تخربطوا يعني. هذا مقابل هذا. أما الموجب مقابله بشكل تقاطع، معناته هذا السالب. هذا السالب مشان ما تخربطوا. يعني طبعا يمكن هو عطل بسيط عنا عن المصلحين، بس الهواة والمبتدئين يمكن صعب شوي. المهم هلا هيك فحص، كيفية فحصه دائما خذوها قاعدة. الدارة الجسرية، هذا مثلا موجب، بتحط الجك الآفو السالب على الموجب وتفحص. هون يعطي لازم مقاومة، وهون يعطي مقاومة. هلا هون ما عم يعطي. بتعكس بالعكس، تيجي على القسم السالب وبتحط الموجب هون وبتفحص. لازم يعطي مقاومة بين هون طرف المتناوب هذا وبين هون نفس المقاومة، نفس المقاومة. أما بين السالب والموجب لازم يكون مقاومة دبل. هلا هون هيك ما عم يعطي. بهيك حالة هذا القسم مضروب بالدارة الجسرية. هذا القسم مضروب. شو بدك تساوي؟ أحسن ما تكب الدارة الجسرية بتنفعك. شلون تنفعك؟ بتقص هذا الطرف المضروب، هاي قصيناه. إذا عندك ترانس 3 خطوط مثلا، ولنفرض 12 فولت، بيعطيك 12 1 0 مسجل على الترانس، يعني هيك. او مثلا 9 فولت. على المهم شي ترانس، انت لكم ترانس
هلا هذا ترانس اللي هلا لقيته مو مشكلة. هاي 3 خطوط، بس هذا ترانس هلا ايش 3 ضرب 2، يعني هدول بيض هون وهون، هدول الأبيض والأسود، الأسود يعتبر 0، وهذا 3 بود وهذا 3 بود. بتشغلوا كامل الترانس. بدك تحط ديودين مثلا وبتخرجوا. هلا بهيك حالة إذا وصلت الخط الأبيض هون مع المتناوب وهون مع المتناوب، بيطلع معك السالب. بهيك حالة هذا السالب يطلع معك مستمر، وهذا الصفر تيصير موجب. بهيك حالة يعني في دارات جسرية تشوف لك هون مضروبة، إذا السالب مضروب موجب مضروب تستفاد منه وتسوي موجب. يعني هذا مشان ما تكبوا، يعني هذا للاطلاع يعني. طبعا هو درسنا على الماكينة بس يعني مشان تستفادوا من الدارات الجسرية. هلا هاي الدارة الجسرية مضروبة كانت، غيرناها. هلا بنشغل الماكينة. طبعا هو بالتسلسل، يعني 220 بيدخل على الدارة الجسرية أو القنطرة، يعني بشكل عام في منهم يقولوا قنطرة يعني إخواننا العراقيين. هلا بهيك حالة غيرنا هدول، وطبعا بتراعي الخطوط الموجب مثلا المتناوب بتحطه مع المتناوب، الخطوط اللي من الكابل جاي او جاي على المفتاح، من المفتاح جاي متناوب. هلا بنشغل الماكينة، اذا اشتغلت معنا معناته العطل كان دارة جسري وخالص. اذا ما اشتغلت كمان بتتابع. هلا بنشغل بسم الله. طبعا السيرة تبقى شوي وبعدين ما بقى تشتغل، معناته الامور جاهزة. اما اذا تمت شغالة كتير معناته في شورت قدامه يعني. هلا هلا هو جاهز. طبعا في وسخ عليها على الماكينة على الشاشة. هلا بين معنا شوي. هلا شغالة. الخرج تبعها بنفحص خرج تبعها تنشوف شغال. هلا جاهز، عم يطلع 45 46، يعني حسب الكهرباء اللي عندك اللي انت ساعدها. الكهرباء ضعيفة تطلع ضعيفة. هلا هذا 46، تحسبها 46 فولت تيار مستمر. بنشوف الكهرباء شقد حتى عم يطلع معنا هيك. هلا الكهرباء 182. طبعا هو كان عم اشرح وانقطعت الكهرباء، قطعوا الامبيرات. هلا اجت الكهرباء والكهرباء ضعيفة، بيطلع هيك حسب الدخل اللي هاي عم يطلع. يعني على المكثفات لازم يكون اعلى من الكهرباء. طبعا بتحطه على 1000 فولت وبتقيس المكثفات، طرفي المكثف. هلا عم يعطي 217. هاي بعد خروجه من دار الجسيم 220. طبعا 182 عم يدخل يطلع 220. اذا يدخل 220 لازم يطلع 310. هلا هاد الماكينة هلا جاهزة، بس مجرد في فحص ثاني مشان الامبير. بدنا مثلا كبل كبل التجريب. ما عندنا هلا كبل، بنجربها كشرارة يعني. هاي معناته جاهزة. هذا احد الاعطال اللي يعني يعتبروا اعطال بسيطة يعني. والله المفتاح مضروب ولا الدارة الجسرية هدول يعتبر. بس انا قصدي على هالفيديو انه قدر الامكان بالتسلسل تمشوا مع
مع الماكينة، مو بس ماكينة، أي جهاز كان بالتسلسل من فيش الكهرباء وأنت تمشي بتلاحق الفولتات إلى ما تلقائيا عم يطلع معك العطل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.